لان المنتوج تاع البطاطا الموسمية ان شاء الله يحضر منها حوالي 15 يوم، وين ربما اكيد الاسعار راح تنخفض والاسواق تعود في استقرار في المعدل تاعها الطبيعي. العملية تاع التصدير، وانا قلت لك امتصينا كمية كبيرة حوالي 2000 طن راحت للتصدير.